انا ما كنتش هنا، انا ما كنتش هنا. انا كي جيت صبتهم في زوج في السبيطار. انا قالوا لي غير على الاخر اللي ما تحت هذا معاه. وش يجي وش باغي تقول؟ وش وراهي ردة الفعل؟ واش تقول؟ الله غالب، انا ربي بالك كتب لي ما كنتش هنا، كنا نزيدو نديرو كارثه. الله غالب. الله يهديهم، الله يهدي هذه الشبيبة وضربونا غدره، ولكن حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. ما عندنا ما نهضروا، ما عندنا ما نقول. عاقل، انسان طيب، كل شيء، قاع الناس يعرفوا باللي عاقل. قال لهم نخرج نقدم الطوموبيل، كي خرج ضربوه direct. على جال واش؟ على جال poteau هاوليك واقف في الطريق، قال لهم ديرش poteau، راح يهدر خوه الكبير، راح يهدر على نيته بالعقليه، ما مش تاع مشاكل، الناس تعرفهم كاع، لان مش تاع مشاكل. خوه الكبير راح يضرب بالعقليه، ضرب خوه الكبير الاولى، انا ما حكموش مليح، ردت عليه سبته. ومن بعد كي جا او كان معاه صباح اللي ضربه، كان معاه صباح، كي لحق ليه ما امنش بلي يضربوا بالموس، كي لحق عنقو هكا ضربوه من ثلاث، كي طالعوا العرق تاع رجل اللي طالع القلب.